عليكم، جيت عاوتاني باش نقرا لك الافكار ديالك. غادي نطلب منك تفكر في اسم مرأة. فكر في اسم مرأة. صافي فكرتي فيه؟ دابا غنبغيك تخيلها مكتوبة باللغة العربية الفصحى قدامك. في الاخر ديال هذا الاسم كاين واحد الحرف، هذاك الحرف انطلاقا منه غادي تختار مدينة مغربية. هاهما المدن الفوق، اختار مدينة مغربية. صافي اختاريتيها. يعني على حسب الحرف ديال الاخر ديال الاسم ديال ديك المرأة، على حسب المدينة اللي غتختار، يعني باش غتبدا ديك المدينة باش غتسالي به السمية ديال المرأة. صافي مزيان. دابا هاد المدينة هادي بغيتك تخيلها مكتوبة باللغة العربية قدامك، تخيلها مكتوبة باللغة العربية، في الاخر ديالها كاين واحد الحرف. مزيان، تخيلها مكتوبة في الاخر ديالها كاين واحد الحرف، انطلاقا من داك الحرف غتختار اسم ديال مدينة مغربية واحدة اخرى. يعني فحال داك الحرف فحال باش كتبدا المدينة المغربية اللي عندنا الفوق. صافي اختاريتيه؟ مزيان. بغيتك تدورهم في دماغك مزيان. خليني نقرا لك شوية افكارك. عندك تطوان، عندك الناظور.